السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم على قناة مهارات حياتية. أتمنى أن تكونوا بأفضل حال وصحة وسعادة. اليوم رح نحكي عن مهارة جديدة، وهي كيفية صناعة الفخوخ للإمساك بالأفاعي. ولكن قبل أن نبدأ في هذا الفيديو، أتمنى منكم وضع علامة الإعجاب والاشتراك في القناة، وخلينا نشاهد مع بعضنا كيف يتم الإمساك بهذه الأفعى. نشاهد كيف بدأ في تجهيز هذا الفخ، حيث قام بإحضار الزجاجة البلاستيكية، ويقوم بإحداث ثقب في جزءها الخلفي، ووضع السلك المعدني فيها لتثبيتها حول محورها، وكذلك أيضا يقوم بتثبيت الجزء الخشبي من أجل عمل محور ليدعم هذه الزجاجة، بهدف تسهيل حركة هذه الزجاجة حول محورها. ولاحظ كيف يقوم بتثبيت هذا الخشبة على أحد أجزاء هذه الزجاجة، ونلاحظ كيف انسيابية حركة هذه الزجاجة حول المحور المعدني. ويقوم الآن بتجهيز جزء من هذا المطاطي الذي سيسهل حركة هذه الزجاجة لنصب هذا الفخ. ويقوم الآن بوضعه حول محور هذه الزجاجة مع تثبيته حول هذه الخشبة على الجزء الآخر من هذا الفخ. كما يقوم باختبار قوة ومتانة هذه الزجاجة، ويقوم بتجريبها قبل البدء بنصب هذا الفخ. كما نلاحظ أنه بدأ في وضع هذه الجدران التي سوف تحيط بهذا الفخ، ويقوم بتثبيته جيدا حتى تكون أكثر ثباتا واستقرارا. لاحظ أنه يقطع الجزء الزائد منه، وبعد ذلك سيقوم أيضا بتثبيته على هذا الإطار الخشبي. الآن راح يوضع الخيط أكيد للتثبيت بشكل جيد، وإحداث عقدة فيه لمنع انزلاقها في الجزء الغير مرغوب فيه، مع تثبيت الجزء الآخر منها في الزجاجة. والآن بيقوم بتثبيت هذه الخيط في الطرف الثاني منه، لاحظ أنه عمل عقدة بالخيط. والآن جهز عقدة بالخيط، حتى إنه لو أي جزء أو أي جسم، أيوة الآن بيختبرها. لاحظ متانة هذا الفخ وحساسيته المفرطة، باعتقادي إنه فخ ناجح جدا بعد إجراء الاختبار عليه بشكل عملي.
الآن راح يبدأ بوضع مجموعة من الأخشاب بجانب بعضها على شكل جسم لهذا الفخ، بحيث انه لو دخل الثعبان فيه ما يقدرش ينفذ من الجهة الثانية او من الاتجاه الاخر. الان هي بجهز الطعم الذي سيعمل على جذب هذا الافعى او هذه الافعى، بحيث انه يدخل هذا الافعى من الاتجاه الإنسان. بعد مرور 6 ساعات على نصب هذا الفخ، لاحظ تم الإمساك بالأفعى. لاحظ بعد مرور هذه المدة الزمنية نلاحظ أن هذا الصياد تمكن من الإمساك بالأفعى. لاحظ عدوانية وشراسة هذه الأفعى باعتقادي أنها أفعى خطيرة، ولكن هؤلاء الأشخاص بعتقد أنهم قادرين على التصرف مع هذه الأفاعي نظرا لاحتكاكهم المستمر معها. نلاحظ كذلك أيضا قدرته على التعامل مع الأفعى، كما أنني لا أنصح أيضا بتجربة الإمساك بالأفاعي دون اتباع طرق الحماية والسلامة والوقاية، نظرا لخطورة هذه الأفاعي وأيضا سميتها العالية جدا. لاحظ جراءته في التعامل مع هذه الأفعى، وأيضا يعرض لنا هذه الأفعى باعتقادي أن هذه الأفعى تبلغ طولها قريبا من 1.5 متر إلى 2 متر. أنا عن نفسي لو تعرض لهذا الموقف مستحيل إني أجرب إنه حتى لو صدت هذه الأفعى، باعتقادي لن أقوم بإمساكها مطلقا وبتاتا. بعد ما شفنا في هذا الفيديو كيف تمكن من الإمساك بهذه الأفعى الخطيرة، أتمنى منكم وضع علامة الإعجاب والاشتراك في القناة، وأتمنى منكم أيضا كتابة رأيكم في هذا الفيديو وطلب أي موضوعات أخرى اكتبوا لنا إياها في قسم التعليقات. تحياتي.